لما تيجي تلبسي الحجاب بتاعك، واكيد ده انتوا عارفينه اكتر مني، بس يمكن في بنوتات مثلا بتفرجوا مش عارفين. كل مره افرقي شعرك على جنب شكل، يعني مثلا انا دلوقتي قصتي كانت مفروقه من الجنب، شفتوا لما حطيت البندانه ازاي نامت حر نامت خلاص. انتي في كمان في الصيف فقفلتي عليها بحاجه، فما تقعديش كل مره تلبسي الحجاب وانتي عامله نفس الفرق. مره افرقي من النص، مره ارجعي شعرك على ورا عشان الشعر ما يتنحلش، وعشان الشعر ما يفضلش يهبط على نفس الناحية. فاهماني؟ شفتي انا عارفة كل حاجة ازاي؟